وعد. يلا نقرا قصيدة حتى نروح الفاصل. بما انه الامور كانت شوية مشنجه عندي، مشنجه بخصوص المنصة، اقول يا ابوي احترقوا اهلك على الجمال البيك، لا تزعل ترى من الحرقة قلنا لك، منو بنسلك نبي ويم الله وصى عليك، شو حطينا خلطا مولح قبالك، بهاي وجوهنا ومن نمشي مغرورين، شو نسوي لو عدنا الوجه مالك، يا من حتى بمشيتك انت ما تحس بيك، ثقلك على الارض كان خفة خيالك، وكان ضكت قبر ثوبك نشوف عليك، قلنا البس حصر شا هيك قلنا لك، لازم يبتعد لو انت لو رمضان، الصايم من يشوفك يبطل صيامه، كل عقلك نعوفك عالجقارة ندوخ، والله نغازلك لو لابس عمامه، ظل ببيتكم يا مخدر الحيطان، بعصرك لو هو كان اعلن اسلامه، فدوى يروح لك نص مجلس النواب، يلم وحد الشباب بوقفة الشارع، كونك تلتفت وتباوع اللحقوك أكثر من صلاة العيد بالجامع، غير القابلك وعيونه راح تطيح، غير العرصيف القاعد يباوع طرقاع اللي فتك انت واهلك كون، وانا واهلي والشافوك والسامع والما منتبه والموتى والعدلين، خايف جبلونا وقاعد النازع، لا تطلع قذلتك ما نريد ننام، ما عونا يخلص ليلنا ونطلع، حضرت جوال عندنا من السياسيين شافتنا على بابك خاف ما نرجع، كان على الاقل قاطفنا لو حصوات، هل تنكسر جامتكم وتطلع، وناخذ صورتك تحت الجفن وننام، ولو بس شوفتك ما اعتقد نقنع حكومة من الوطن ما شابعة من البوق، شا من شوفتك عود الشعب يشبع، وانت من الحسن صبحية معرسين، كل شي البيك يضحك من يسألونك، خيعون الملك اللي مقضى عمره وياك، والله يساعده ومتحمل متونك، راح نروح لأهلك هل بتي يقبلون انا وناسك اللي ما نقدر بدونك متبرعين، عندك نشتغل عمال، نفتح ساعتك، نفرك لك عيونك، وعصتنا الشفايف، لا تروح بعيد، بس كلمة صباح الخير وشلون. الله صح لسانك، صح لسانك يا حبيبي. وعد. يلا نقرا قصيدة حتى نروح الفاصل. بما انه الامور كانت شوية مشنجة عندي.